السلام عليكم. سلام يا الله، العم، هلا بيك، شلونك؟ شلونك بعد؟ هلا بيك، هلا هلا. بس الحجاج كامل سويته؟ شنو هي الدراجة؟ الدراجة؟ سويت لك اياها ايه، وبدلت لك بوشه وبستم. يعني جفتها؟ جفتت لك اياها. لا، مو قلت لا افتحها، مو عم دراجة نظيفة ومعتني عمي بيها. دراجتك زبالة. عمي شنو زبالة؟ عمي زبالة، ما تشتغل قوة. وين الغرض مالتي الاصلي وين؟ هاي مالتها، هاي بدلت لك هاي بوشه وبستم، هاي بدلت لك اياها، وهاي وحده بدلتها من الثانية همه. يعني انا عرفن ذني، عرفن هاي ذني تعبانات. قد فلوسك؟ فلوسي يصير 45، 45,000. دير بالك عليهم سجاد، قول يا الله، خلينا نعطيك استفتاحيه من الصبح. يلا. قول يا الله. يا الله، اعطيني 40. اعطيني سويتش والله، اعطيني سويتش. هذا السويتش وشغلها. عم طلع على والدي. واعطيني استفتاح يا عمي. بس افحصها يمك. حاصل. هاي تطفي. هاي عمي الباتري مالته يصير، الباتري يجوز الباتري تعبان، يجوز السلف ماكو، ما يشتغل السلف، ليش؟ السلك شو بيه؟ السلك هو تعبان السلك. حجي ما شفت يا ابو عبيك. يا عمي والله جفيت لك اياها وسويت لك اياها وسويتها مثل الولد. ما يشتغل، طلع عليك ما يشتغل. سويت لك اياها ببصمه. ما يشتغل، ما اعطيك فلوس عمي. لا عمي، شنو ما اعطيك؟ سوي لي، لا سوي لي، ترجع غلط. عمي تعطيني 40,000، يلا للصباحيات، يلا لا. ما اضرب لك. اعطيك 40,000، شنو ما اعطيك 40,000؟ طلع عليك. تعطيني 40,000، لا هاي البوشه ربيتها براسك، البوشه والبستم هاي شوفي. لا اقل السويتش، يلا وارجع سوي لي اياها، يلا طق عليك، ما اخذت فليسات يا عمي. عمي انت بتعطيني، قاعد اقول لك اعطيني 40، تعطيني ما اعطيك. 40. ما اعطيك، لا ما اعطيك. اعطيني 40، لا ارفس ببطنك، يلا يلا اعطيني 40. اقول لك شنو الفرق قلبي؟ هي ارفس. هاي كل فلوسك، هاك بالاخر بطلع عليك، يلا وين يلا. يلا يلا، بعد لا تجيني ولا تجيني اكسر رجلك، لا تجيني اكسر رجلك بعد. ايش تكسر رجلك؟ اي اكسر رجلك. عندك انا ايش تكسر رجلك؟ اشتغل عندك انا، اشتغل عندك والله، اشتغل لا عندك. ضرب. اقول له لا لا وعلي انا. غلط غلط، لا غلط. تبيك الله، انا بتبعونك هاي. لك انت شنو تبي تبعي؟ ارجع ارجع. ارجع.